خويا هاني ما تخرج من هنا كان امورك واضحه، تنفرح بيك، وانا هنا يا خويا ندير يجي الكل، فهمت؟ وعارف يزيد بحبوه. فما استناني براس امك، وجهك مش غريب علي، ماناش وريتك، ما مثلش عملتش هكا حاجة في Happiness. لا لا، Happiness انا ضد التمثيل اصلا. سبحان ربي، فول القسم. عارف يا نبيل. اهلا وسهلا. توا كنا جايين، السيد حبيك من عندك الجراج. يا باهي باهي، يعطيك الصحة، مرحبا بيك. وبيك. قلت له عالسومة. هاي. ايوه، اسمع يا ولدي، شهرين ضمد وشهرين كراء، d'accord؟ واضح. وكان باش تحل الجراج حانوت يلزمك تخلصني في fonds de commerce. لا لا، مش حانوت، هذا جراج نحط فيه شوية سلعه. سلعة؟ نعم، سلعة. جراج تحط فيه شنو هي السلعة هذه؟ la moniteur، TNT. مالا عايش ولدي، لازمك تحط l'extincteur على حسابك انت. ان شاء الله. ايوا voilà، باهي، هيا اهبط وريه. هذا. مرحبا بك في بلاصتنا. عايشك عايشك. عايشك في افرح الامان. بينا هذا عارف. قاعد افرح بك هو. هيا معلم، هكا بحبحنا خويا. باش نفرح بكم الكل الكل، باش نفرح. منطقة كاملة باش نفرح بها الكل. هيا خويا. الى اللقاء. في الامان يا ولدي، في الامان. كثرونا بهاللموضات وبهالواحد كل مرة ما كورونا ومدرش مقطع. ال moniteur يا والله برجولية حتى انا زاد مدام ليلى نحبك. يا عبد العزيز. bonjour. اهلا بالعربي، اهلا اهلا اهلا. يا سي عمار. استنى استنى، امان شوي. تظلم هكا؟ شكون يعمل هكا؟ علي، شنو هذا؟ والله لا تحشم. صح روحك وريتو ملا. دبر راسو مشي l'avocat. اهلا بيك عارف، ها visite عدت مليحة؟ شيء سي طبيب قال لي نقص من المالح، نقص من الحلو، نقص من العلوش، نقص من البقري، نقص من الدجاج، نقص من اللوز، نقص من البوفريوه، نقص من الجازوز، نقص من الفستق، نقص. ايه شنو باش تعمل عارف؟ باش نقص من مشي للطبيب. وانت اسمع، او نبه عليك تنقص من البلاد، ها راني شلق بيك، ما كانش لما نقضي عليك انت والطبيب. OK d'accord، اما الاخر. يولي. بي عارفي الاشهار الجديد هذاك نتاع الحليب اللي اسمه حليبو، شو باش نعملوا فيه؟ بدي plan large على المزرعة وبنت بتفوت بتكون حلوة كتير دلوعة، تفوت لا تحلب البقرة. اسمع، انا فهمت بالكدا شنو انت تحب تعمل، و déjà هكا spot تو نشوف فيه قدامي، حسيلو ال rôle هذاك يناسبني كان انا نجي ال casting. bien sûr حياتي، بس لدور البقرة. يلا. بقرة. الو يما، الو، تسمعي فيا؟ تي فرجانية شكون يكلم فيك على الصباح؟ لاباس عليك يا اما؟ يا باي، وش احوال باي؟ قولي لي مازال ينف؟ كي تشوف هنا النف عندهم بيضة خلاص. اي تعمل 66 كيف. اي وش احوالك يا رشيد اختي؟ مازالك يا رجال اللي ما يتسماش يصوت فيها. هيا باي، اسمعيني اجا نوصيك، اسمعيني تبعثي لي شوية حلبة هكا نشربها على الصباح. هاي. bonjour. bonjour. OK ماما، اسمعني تبعث لي مالا لازانيا معاك. OK d'accord، merci beaucoup ماما، bisous. ماما باش تبعث لي لازانيا؟ يما. تجيب لك.